في البداية حبينا يعني نقول، مع ان احنا مشينا في الموسم الحين نص الطريق، شو تقول، شنو تحس بالتغييرات طول هاي السنين، وخاصة هذا الموسم استثنائي نقدر نقول عقب العام الماضي، بعد هذا الموسم يعتبر استثنائي لنادي الرفاع الشرقية. شنو رايك بمناسبة نص مشوار الموسم خلصناه، شنو تقييمك؟ والله اللي وصلنا نادي الرفاع الشرقي صراحة شيء كبير، يعني في قياسا بما كان الواقع عليه قبل 10 سنوات، او كنا المواسم اللي نادي الرفاع الشرقي ينافس على الهبوط، او دائما في الفرق المؤخرة وينزل الدرجة الثانية ويرجع يصعد إلى الممتاز. التغيير اللي صار يعني شيء وايد كبير يعني. الحمد لله رب العالمين. احنا نفس اللاعبين، احنا نفسنا اللي كنا يعني موجودين بالنادي قبل 6 و7 و8 مواسم، وقت اللي كان النادي وضعه كان الوضع يعني مو نفس الوضع الحين. كان وضعنا درب المذبذب، ننزل ونصعد، لكن الحمد لله احنا كده يعني نفس اللاعبين قدرنا يعني بإضافة بعض العناصر يعني التغييرات اللي صارت وايد ساعدت الفريق يعني. تعتقد ان دور الإدارة الجديدة هذه رئاسة الشيخ ناصر بن خالد هي سببت في تطور النادي كثير؟ طبعا كان سبب رئيسي يعني، لان اعتقد صابوا كل تركيزهم على كرة القدم، لعبة كرة القدم الفريق الاول. انتم الكل شاف التغيير اللي صار في الفريق الاول في العام والسنة يعني. الحمد لله الفريق اليوم ينافس على البطولات، خد كاس الملك، صعد الى الدرجة الممتازة، خد من كاس السوبر. فهاي كلها دلالة على ان شغل الادارة كان جدا مميز. نروح حق الفريق سيدي. الجهاز الفني ريال قيس السعدون وخالد الدوسري، كثير من الاقاويل قالوا عنه يوم مسك الفريق في اخر شيء، يوم لقينا في الفاصله مع الملكيه وقال السعدون ما يصلح للشرقي، وبعدها اثبت السعدون عكس ذلك. شنو تقول عقب هالكلام؟ هل عيسى السعدون الرجل المناسب المكان المناسب؟ طبعا كابتن عيسى السعدون صراحه شهادتي فيه انا في شخصيا مجروحه يعني. هو كان له دور كبير في النقله النوعيه اللي صارت في نادي الرفاع الشرقي. مدرب زرع الروح في اللاعبين، مدرب حماسه ورغبته يعني جدا كبيره. انت كلاعب لما تشوف مدربك عنده هاي الروح والرغبه، هو يعني انت تاخذها من عند مدربك يعني. هو كان له دور كبير يوم وصلنا له احنا اليوم يعني. بالعكس الكلام اللي ينقال يعني هي اروع شخصيه تمثل نفسها. كابتن عيسى السعدون يعني انجازاته تتكلم عنه. اي نعم. انت مع المدرب المواطن ولا المدرب الاجنبي؟ ولا على حسب؟ والله المدرب المواطن كل ما اتيحت له الفرصه قاعد يثبت انه هو كفء، ويثبت انه هو قد المسؤوليه، وما يفرق كثير عن المدرب الاجنبي. وانا صراحه شخصيا مع المدرب المواطن. انت طبعا عاشرت اجانب وعاشرت مدربين وطنيين، تحس انت ترتاح مع الاجانب ولا الوطنيين؟ والله الاجنبي يكون محترف 100%، ما يعرف انت تشتغل يعني ظروفك الشخصيه، ظروف العمل، ظروفك في البيت. غير المدرب المواطن يكون قريب منك يعني، عارف فاهمك وعارف ظروفك، فانت سهل تتعامل مع المدرب المواطن، واريح لنا احنا كلاعبين نتعامل مع المدرب الوطني اللي يكون هو قريب للاعبين. نروح حق اللاعبين فريق الكتيبه الشرقاويه. هذه السنه صارت تآلف اكثر. سؤالي بالتحديد، لما تصير في مشكله في الفريق هل تجدون لها حلول، خاصه ان انتم يعني اللاعبين الاقدم في الفريق ولاعبين عيال النادي، هل انتم تحلون مشاكل الفريق بسرعه داخل الفريق لما تكون اي مشكله؟ والله الصراحه دي المجموعه من اللاعبين يمكن الافضل اللي انا لعبت معاها يعني في مسيرتي كامله يعني اخلاقيا، سلوكيا، داخل الملعب، خارج الملعب. يعني لاعبين ما شاء الله عليهم يعني من افضل اللاعبين صراحه في كل شيء يعني. الحمد لله حتى لو ما عندنا مشاكل، احنا عندنا مشاكل بسيطه هي اللي تصير في اي مكان يعني. لكن الحمد لله احنا عندنا لاعبين خبره، لاعبين كبار، لاعبين يعني مر عليهم مثل هاي الظروف، عندهم خبره. عندنا علي سعيد، جلال مرزوقي، احمد عبد الله، كلهم لاعبين ما شاء الله عليهم كبار. وبالعكس احنا يعني سمونا فريق العائله، واحنا مثل ما سمونا فريق العائله. اي مشكله اي امور نقعد بروحنا ونحلها. والحمد لله ان شاء الله يا رب نستمر الفريق على هالنهج ان شاء الله لنهايه الموسم وعلى طول ان شاء الله. كلمتك حق الجماهير الشرقاويه، مثل ما تعرف الجماهير الشرقاويه صعبه يعني ما تتقبل الخسائر وايد.
كلمتك لها وانتم الحين تعبانين ان تبون تفرحوا. والله جمهور الشرقي مهما احنا سوينا ومهما انجزنا بعد مقصرين في حقهم، موقفوا ويانا في ظروف اسوء من كذي. انا الكلمه اللي ابغى اوجهها لهم ان احنا محتاجينهم في ذي الوقت اكثر من اي وقت مضى يعني. احنا كلاعبين اول ما ندش الملعب نلتفت على المدرج، نبي نشوف الجمهور. يعني احنا الجمهور وايد يساعدنا يعني، نتمنى منهم شخصيا اخواني اللاعبين نفس الشيء، نتمنى منهم الحين يوقفون ويانا يحضرون يعني جميع المباريات، وان شاء الله باذن الله نقدر نفرح. زين، السؤال الحين شوي السؤال يقول الغريم التقليدي لنادي رفاع الشرقي ورفاع الذهبي في هذه الموسمين يمكن شوي غلبناهم او نقدر نقول حققنا نتائج ايجابيه معاهم غير عن السنوات اللي فاتت، مع ان فريقهم تطور اكثر من السنوات اللي قبل. شنو اللي تغير؟ والله انا اشوف نادي الرفاع نادي كبير طبعا، هو يعتبر المباريات ضد الرفاع دائما هي مباريات ديربي، مباريات لها حسابات خاصه يعني. مهما كان وضع الرفاع دائما تكون مباراتنا وياهم نديه وتنافسيه. في اخر السنوات كنا نلعب ضدهم ونقدم مباريات جيده لكن نخسر. لكن اللي صار في اخر موسمين تلاقينا وياهم يمكن في 4 مباريات فزنا في 3 من الاربعه. فهو يعتبر شيء وايد زين ان انت تفوز على غريمك التقليدي او ناديك يعني النادي اللي تلعب وياه ديربي. فالحمد لله يعني بالعكس الجماهير الشرقاويه فرحانه يعني، فرحانه بالانتصارات الاخيره على نادي الرفاع. اثاره الدوري حاليا، صعود اكثر من نادي، يمكن 5 انديه تنافس على الدوري، الحج، رفاع الشرقي، الرفاع، محرق، المنامه. هل هذه الاثاره كنا محتاجينها في الدوري ولا تبي مثل قبل بس ناديين اللي ينافسون؟ لا بالعكس، هاي اللي صاير الحين في الدوري المنافسه يعني بين 5 فرق تنافس على الدوري، بالعكس هذا شيء يثير الدوري ويعطيه يعني اكثر اثاره ويكون اكثر تشويق يعني. وبالعكس يعني مستويات الافرقه بدات ترتفع. نادي الرفاع الشرقي نادي يعني قادم من درجه ثانيه، قاعد ينافس على الفرق المقدمه. نفس الشيء نادي الحج السنوات الاخيره ينافس، بالعكس هذا الشيء زين واعتقد انه في صالح الدوري. حلو. على طاري صالح الدوري يمر حق الاعلام على طول. نشوف في تصريحات مثيره قاعد تنقال في نادي الرفاع الشرقي كونه هو اللي في الاضواء حاليا دائما العيون عليه. ففي تصريحات غريبه تطلع هالايام تضرب مثلا في مدرب في انديه ثانيه، لكن انتم تمشكلون. شنو رايكم من هذه التصريحات او شلون تتعاملون وياها؟ والله احنا كلاعبين نحاول نعمل روحنا قد ما نقدر عن هاي الامور، لان هاي امور طبعا الناس اللي تتكلم هاي ارائها الشخصيه ومن حقها يعني كل واحد يقدر يبدي رايه في الاعلام او في اي مكان، بالعكس هو يمثل نفسه ويمثل رايه يعني. لكن هاي الاشخاص محسوبين على نادي الرفاع الشرقي يعني كونهم كانوا مثلا لاعبين سابقين او من جماهير نادي الرفاع الشرقي، فاحنا قد ما نقدر احنا نعمل روحنا عن هاي الامور وما ندخل روحنا فيها يعني. رايك في الاعلام وتغطيته حق الدوري غير المركز الاعلامي حق النادي، التلفزيون البحرين، هل تشوفه هو كافي ووافي في تغطيتكم انتم كلاعبين لما تقارنهم بالدوريات الخليجيه؟ والله اعتقد ما في مقارنه يعني بين الدوريات، تغطيه الدوريات الخليجيه، الدوري السعودي، الدوري الاماراتي، الدوري القطري، الدوري البحريني يعني في نلعب مباريات حتى بعضها مو منقوله يعني. اعتقد الوضع صعب يعني، نتمنى ان شاء الله انه يتطور للافضل نشوف شيء احسن يعني. انتم تحتاجون حق اعلام محلي قوي للدوري؟ والله اكيد كل لاعب يعني يطمح انه يوصل يعني يرفع مستواه للافضل وللاحسن. فطبعا الاعلام هو دافع او شيء محفز للاعب انه يقدر ان الناس تشوفه، الناس تتابعه، لما تكون تغطيه الاعلام قويه بالعكس يكون دافع حق اللاعبين يقدمون مستويات افضل. فنتمنى ان شاء الله ان التغطيه تكون على مستوى الحدث يعني. خلينا نختم اسئلتنا في الفريق الاول، نقول شنو توعدون الجماهير الشرقاويه ان تقدمون في الجولات الاخيره؟ والله احنا عاهدنا انفسنا وعاهدنا الجهاز الفني والاداري ان احنا نقدم كل ما عندنا وبناخذ كل مباراه على حده يعني، ناخذ كل مباراه يعني مثل ما بدينا منامه، رفاع، المنشيه، نفس الشيء بنكمل باقي المباريات، كل مباراه بنقاتل بنعطي كل ما عندنا والتوفيق بين رب العالمين ان شاء الله. البطوله الخليجيه خسارتنا امام الجهره اعتقد باخطاء فرديه،
هل ان شاء الله المباريات الجايه راح يعوض الفريق حاط قوته انه يرد الثار على الجهه الاسبوعيه؟ والله يعني ولا تعتبرونها مباراه كأي مباراه؟ البطولة الخليجية تجربة جدا ممتازة حق نادي الرفاق الشرقي. يعني بالعكس احنا استفدنا منها كثير خبرة، أكثر خبرة من نادي الرفاق الشرقي، مشاركة في البطولات الخليجية من قبل، وعندهم خبرة يعني أفرقة من الأندية من الدوري السعودي من الدوري الكويتي، فاحنا نحتاج في هاي الأفرقة ونحاول قد ما نقدر نكسب أكثر خبرة ممكنة، وبالعكس ما في مانع أن أنت تتنافس بعد يعني في البطولة، لأن هاي حق مشروع لك أنت كفريق. خسرنا من الجهرة على أرضنا، يمكن كانت فينا رهبة البداية، رهبة الافتتاح والمباراة على أرضنا، كنا متقدمين وكنا أفضل بالأداء بس صارت أخطاء، فهذا شيء وارد في كرة القدم. لكن الحمد لله قدرنا نفوز على الفيصلية، والفيصلية فريق كبير فزنا عليه في أرضه في الرياض، وإن شاء الله نفس الشيء بنكمل المباراة ضد الجهرة، يعني مو مباراة ثور ولا مباراة أي شيء، مباراة عادية يعني نتمنى إن شاء الله أن نقدم فيها مستوانا المحمود وبإذن الله نحقق النتيجة المرجوة. بما انك لاعب في الفئات سابقا ولعبت يعني كثير من السنوات في الفئات وحققت يعني نقول ما نقول انجازات، نقول مراكز متقدمه، كلمتك حق فئات الشرقي هذه المواسم خاصه ان هي شباب الشرقي كون انت الاقرب لهم انهم متصدرين ايضا وينافسون على الدوري، كلمتك حق شباب الشرقي خاصه؟ والله انا اوجه لهم رسائل حق فئات الشباب. انا اشوف صراحه ان فيهم يعني خامات من افضل اللاعبين، يعني فيهم لاعبين ما شاء الله عليهم مميزين، اتمنى منهم ان يواصلون التمارين بجديه، يعني يحطون في بالهم هدف واحد ان الوصول للفريق الاول، يعني مو بس اللعب في الفئات السنيه ونحقق بطوله دوري الشباب، لان هاي انجاز، مو الانجاز انك انت توصل الفريق الاول، تكون لاعب في الفريق الاول. فما شاء الله عليهم لاعبين موهوبين، لاعبين مميزين، عندهم مدرب مميز، اتمنى صراحه ان اشوف منهم اكثر عدد ممكن من الفريق الاول. طلع لي السماعه شويه. زين، كلمتك حق الفئات، وهل انت تشوف انه لازم اهتمام بالفئات حاليا عشان يمدون الفريق الاول؟ النادي اللي ما عنده قاعده او فئات سنيه قويه مستحيل بيواصل في المنافسه او بيكون في يعني في القمه لسنوات طويله، يعني لان انت كنادي تحتاج لاعبين الفئات السنيه انه يدعمون الفريق الاول، في كل سنه يطلع لك لاعبين مميزين يدعمون الفريق عشان تكون عندك استمراريه. فانا اتمنى صراحه النادي مو مقصر صراحه تجاه الفئات السنيه، لكن اتمنى يعني من اللاعبين الفئات السنيه الاشبال الناشئين الشباب انه يهتمون في روحهم، يركزون يعني ياخذون الامور بجديه، يعني انه يكونون مهتمين في تمارينهم، في اكلهم، في نومهم. ان شاء الله نشوف يعني النادي في كل سنه يطلع لنا لاعبين من الفئات السنيه. حلو. نرجع حق الفريق الاول عشان نختم فيه مثل ما بدينا فيه. اجرب اللاعبين لك افضل الفريق الاول؟ والله سؤال محرج شوي. كل اللاعبين صراحه انا اخواني وقريب منهم، لكن يعني اكثر ناس قراب مني انا شخصيا يعني محمد واحمد عبد الله. انت تكلم عنهم شوي، خاصه انهم عيال النادي وتوأم الروحي، وهم طبعا مثل ما يقول روح الفريق، كلمتك لهم قدام الكاميرا؟ والله هاي الاثنين صراحه مهما اقول انا عنهم ما اوفيهم حقهم، يعني انا من صاعد الفريق الاول وهم كانوا لاعبين اساسيين ومؤثرين بالفريق يعني، ولين اليوم لاعبين يعتمد عليهم الفريق، ولاعبين مؤثرين داخل وخارج الملعب، والنادي ما له غنى عنهم يعني، واتمنى انا انه يكونون طول حياتهم الكرويه في نادي الرفاق الشرقي. هو اكيد بيكون في نادي الرفاق الشرقي. حطيت في الانستغرام كلام طيب حق محمد البوعيني في احد بوستاتك، هو يلمك او شيء كذي. صحيح. شنو السر في علاقتك مع احمد؟ والله ابو احمد من الاشخاص يعني اللي ضحت بوقتها، يعني ضحى بالكثير من اجل نادي الرفاق الشرقي، وكان يعني يمكن هو ين النادي في وضع النادي ما كان الوضع الصحي او الوضع المناسب، لكن الحمد لله هو تعب واجتهد، والحمد لله النادي وصل اللي وصل له اليوم، طبعا بمجهودات مجلس الاداره جميعا يعني، واحمد وياهم ما قصر يعني، خصوصا ان ابو احمد قريب من احنا كلاعبين، اي شيء نبي اي شيء فينا نروح حق احمد دارك وهو مدير فريقنا يعني، هو ما يقصر ويانا صراحه، والله يعطيه الصحه والعافيه.
لما تكلمنا عن ابو احمد نتكلم عن جاره في الفريق رائد الباصري. شنو دوره في الفريق وياكم؟ والله ابو محمد يعني ما يقصر معنا في اي شيء. ابو محمد هو اداره الفريق، فدائما يكون قريب من اللاعبين معنا يعني في المعسكرات في النوادي في وقت التمارين، خبر الامور الاداريه اللي تكسر الفريق. ابو محمد ما شاء الله يعني ما يخلي على النقاص صراحه. وسؤال مدرب خالد الدوسري كلمه لك. وعبد الله اسطوره نادي الرفاع الشرقي، وانا اعتقد انه لاعب صعب يتكرر مثله يعني سواء للمنتخب او نادي الرفاع الشرقي، لانه لاعب يعني من طراز نادر يعني ما شاء الله عليه. بنستفيد كثير من خبرته يعني كونه لاعب لا تجربه يعني لا تجربه كبيره ولا خبره كبيره، فهو دائما يعطينا النصائح خصوصا يعني في التمارين حتى وقت في المباريات، دائما نستفيد من خبرته ومن تجربته. زين، لاعب بحريني لو يرجع فيك الزمن خاطرك تلعب وياه؟ خالد جوازي وخالد السعيد. افضل نادي عندك عالمي؟ ارسنال والله. ارسنال. افضل نادي خليجي؟ ناصر السعودي. نصر السعودي. كنسل المقابله. افضل حلو. دوري نشوف لاعبين يتابعون وايد الدوريات العالميه الدوريات الاوروبيه. صحيح. ليش ما نطبق الفكر مالهم عندنا في الدوري المحلي؟ شنو اللي ناقصنا هنا في الرياضه المحليه عشان احنا نطبق الامور؟ والله لاعبينا مثقفين كرويا يعني تلقاهم يتابعون جميع الدوريات الاسباني، الانجليزي، الدوريات الاوروبيه عموما، البطولات الاوروبيه، الشامبيونز ليج، اليورو، جميع البطولات، يعني لاعبينا مثقفين ويشوفون اللاعبين العالميين شنو يسوون اللاعبين الاوروبيين. بس يعني شو اقول لك يعني صعب ان انت تطبق هاي الامور، وهذول اللاعبين محترفين يعني بيطبقون امور احترافيه، عندهم دوري احترافي، فاحنا يعني مثل ما تقول ما عندنا دوري محترفين، ما عندنا ذي الامور. افتتاحيه طيبه كابتن، كلمتك حق النادي عامه، شيء في خاطرك تبي تقوله من زمان ما قلته؟ والله النادي صراحه انا اتمنى ان ذي الاجواء اللي في نادي الرفاع الشرقي اليوم، كل الاجواء دي تستمر في النادي يعني على طول، لان هذه الاجواء جدا مميزه، حتى احنا كلاعبين مرتاحين، الناس اللي تجينا من برا، الجماهير، الكل مرتاح من ذي الوقت، واتمنى ان شاء الله ان ذي الاجواء دي تستمر في النادي على طول. ختاما رايك في المركز الاعلامي لنادي الرفاع الشرقي؟ والله المركز الاعلامي صراحه في ثلاثه ما شاء الله عليهم، يعني من اكفأ يعني من افضل الكفاءات صراحه، مو مقصرين مع اللاعبين مع الجهاز الفني الاداري، على طول تغطيه حصريه حق جميع الامور اللي تصير في النادي، مباريات الفئات، مباريات الفريق الاول، حق جميع الامور. الله يعطيكم الصحه والعافيه، صراحه احنا الشيء اللي ما شفناه في الرفاع الشرقي من قبل، ما قصرتوا صراحه، مجهودكم كبير، ونتمنى ان شاء الله نتواصلوا. كلمتك الاخيره في هذا اللقاء؟ ما قصرتوا، الله يعطيكم الصحه والعافيه على هاللقاء الطيب، وان شاء الله يا رب تستمر مثل هاللقاءات يعني مع جميع اخواني اللاعبين. اتمنى ان شاء الله نقدر يعني الله يقدرنا ونفرحكم ونفرح الجماهير الشرقاويه يا رب. جول ودك نحطه في مقابلتك؟ والله سواء عالمي ولا محلي كيف؟ لا احنا جول شرقاوي ما نبي عالمي. ايش تختار اي جول؟ والله اختار هدف عقل جناح في المنام. تسديد الصحيح. you